البيت اللي حضراتكم شايفين ده المتهدم والقديم جدا، هذا بيت صحابي جليل من أنصار النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. اسم الصحابي هو كلثوم ابن الهدم، وهذا بيته كما قال يعني كثير من أهل السير والتاريخ. ده بيت سيدنا كلثوم ابن الهدم. طبعا الأبواب الحديد وحتى الخشب ده كله مجدد، لكن الحيطة هذه الحوائط هي الحوائط الرئيسية والأصلية للبيت زي ما احنا شايفين. هذا بيت سيدنا كلثوم ابن الهدم. طيب ايه قيمة البيت ده؟ البيت ده سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم نزل فيه عند سيدنا كلثوم ابن الهدم لمدة 15 يوم. جلس النبي صلى الله عليه وسلم عند سيدنا كلثوم ابن الهدم 15 يوما، ثم بعد ذلك ارتحل من عنده في منطقة قباء ودخل إلى المدينة المنورة. البستان ده كله ملك سيدنا كلثوم ابن الهدم. وهذا البئر اسمه بئر عذق، برضه هذا البئر ملك سيدنا كلثوم بن الهدم، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يشرب منه ويجلس عنده. البئر طبعا مغطى ومرفوع من البئر ماء إلى هذا الحوض لمن يريد أن يتوضأ أو يشرب، وبعدين يروح يصلي هناك في مسجد قباء. وهذه مأذنة مسجد قباء، أول مسجد بني في الإسلام، بناه النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة حتى قبل بناء المسجد النبوي. فها هنا سكن رسول الله صلى الله عليه وسلم 15 يوما، وها هنا نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا البيت عند الصحابي الجليل سيدنا كلثوم بن الهدم. وبالمناسبة الأرض التي تم بناء مسجد قباء عليها، ده مسجد قباء زي ما احنا شايفين الأبيض ده، هذا مسجد قباء. الأرض التي تم بناء مسجد قباء عليها هي كذلك ملك سيدنا كلثوم بن الهدم. وكلثوم بن الهدم صاحب هذا البيت وصاحب هذا البستان، والمنطقة دي كلها ملكه رضي الله عنه وارضاه. تبرع بهذه الأرض ووهبها لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فبنى رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها مسجد قباء الأبيض اللي احنا شايفينه ده. ومسجد قباء سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال عنه: من توضأ في بيته ثم أتى قباء لا يريد إلا الصلاة كانت يعني كل ركعتين بعمرة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. هذا الماء ينبع من بئر عذق، وبئر عذق هو البئر الذي كان يشرب منه النبي صلى الله عليه وسلم ويسكن عنده في المدينة المنورة. زي ما احنا قلنا ده مجرد حوض بيطلع المية، والحوض بينزل الماء زي ما احنا شايفين كده لمن يريد أن يشرب، لكن في الأساس الماء بيخرج من بئر عذق اللي هو مجاور مباشرة لبيت سيدنا كلثوم ابن الهدم.